صباحو. ديما انت فين يا ديما؟ انت كنتي معايا على القناة التانية دلوقتي. صباح الخير ديما. طيب خلينا نكمل حكايتنا. وصلنا للفصل ال16 في جريمة ايه في الشارع اللي هو بتاع أجاثا كريستي. احنا هنا في الفصل ال16. ايه اللي حصل بقى؟ اللي حصل ما تتخضوش، يعني هو الفصل ال16 ما فيهوش احداث، بس احنا بنربط الاحداث. الكاميرا انتقلت من بعد ما هي كانت في بيت الشباب. في الاول بوارو كان مجتمع بالطلبة والمقيمين في بيت الشباب، ان بيت الشباب مش بس للطلبة، لأي حد بيحتاج سكن بياخد أوضة. واحنا قلنا بيت الشباب ده بتاع نيكولا اللي هي اتقتلت او ماتت بسكتة قلبية، احنا مش عارفين لسه. هي كان عندها البيت ده وكان عندها بيوت تانية بتديرها، اكتشفوا رجال الشرطة. طبعا احنا قلنا نيكولا دي كانت ام سيليا، اللي هي انتحرت او اتقتلت. احنا في 2 دلوقتي، ينتحروا يا اتقتلوا يا موتت ربنا، لسه مش عارفين. ومش عارفين لسه في جرائم تانية هتحصل ولا لا. احنا طبعا القصة بدأت بسرقات خفيفة، دلوقتي احنا عندنا 2 اتقتلوا او ماتوا، مش عارفين لسه. الفصل ده فيه ايه؟ ميجل للمرة الرابعة ابتدى الشك يدور حواليه. ميجل ده احنا قلنا في اول القصة ان هو اتهم ان هو كتب رسالة لإيزابيل اللي هي الهندية بالحبر الأخضر بتاعه، لأن هو ميز نفسه ما بيكتبش غير بحبر أخضر، وقصاقيس الشعر اللي كانت في الرسالة في أوضتها. مين بيدافع عن ميجل؟ باتريشيا دي الأمريكية اللي هي كذبتها أصلا. باتريشيا من الفصل الأول للفصل ده وهي لسه بتدافع عنه. طب ايه اللي حصل؟ هما خلاص الكاميرا انتقلت لبيت الشباب مرة تانية. في اليوم التالي من بعد ما بوارو اجتمع برجال الشرطة وعرف ان نيكولا اتقتلت او ماتت، مش عارفين، رجع تاني اجتمع بالشباب للمرة التانية في صباحة ايه بعد التحقيق في اسم الشرطة. بعد ما عرفنا ان في باسبورات مزورة، بعد ما عرفنا ان في بعضهم بيشرب كحول، مدمن كحول، بعد ما عرفنا ان في شنط رايحة جاية في البيت الشباب فيها مخدرات، بعد ما عرفنا كل الكلام ده عن الشباب وما خفي كان أفظع، يعني لسه ما عرفناش. اللي حصل ان ميجل للمرة الرابعة بيتشك فيه. طبعا هما صاحيين الصبح، بوارو اللي هو كرومبو او المحقق اساسي، لان في محقق تاني اسمه شارب ده تبع الشرطة، ده اللي استدعيناه بعد كده. اجتمع بيهم تاني وابتدى يسألهم، فكلهم شاكين في كلهم خايفين من كلهم، يعني صاحيين كل واحد شاكك في التاني، كل واحد خايف من التاني. جت اللي هي الممرضة اللي اسمها جين، اللي احنا اتفقنا ان ميجل اعترف قدامها انه عمل رهان في الفصل ال13 اعتقد. صرخت وقالت ان ميجل، انا عرفت مين اللي قاتل، ده ميجل هو اللي قاتل. فالمحقق انتبه لها وبصلها وقال لها ازاي انت عرفتي ان هو القاتل؟ قالت لانه سمعته هو باتريشيا بيحكي ان هو صغير ابوه كان عنيف وهو السبب في موت امه، ان هو يعني قتل امه. هي سمعت كده بس دي مش الحقيقة، فبالتالي طالما ابوه قاتل يبقى هو كمان قاتل.
فبص لها بوارو قال لها مش معنى ان ماضيه كان سيء هو كمان يكون سيء، هو ملوش ذنب لو ابوه مجرم يعني. فجت باتريشيا دفعت عنه وقالت ده مش حقيقي، هو احنا كنا بنتكلم انا وهو، وحكى ان هو ابوه كان عنيف معاه وكان هو ما بيحبوش، فساب له البيت ومشي وامه ماتت، لكن هو ابوه ما قتلش امه ولا حاجة، هي جين سمعت غلط، هو كان السبب في موت امه بس ما قتلش امه. فهنا أجاثا كريستي حبت تقول لنا إن مش معنى إن الإنسان سيء، هي المؤلفة يعني، يبقى معناه إن كل حاضره سيء، إحنا ما بنحكمش عليه من ماضيه. وده طبعا لو إحنا كنا بنقول مثلا في القرآن الكريم لا تزر وازرة وزر أخرى، يعني ما ينفعش ناخد واحد بذنب التاني خالص. الحمد لله تمام. فمن هنا بعد كده هم خلاص ابتدى يوضح لهم ان هو مش شاكك في ميجل، وميجل اساسا كان عامل فصل قبل كده في الفصل ال13، لو انتوا اتفرجتوا على البث اللي فات تلاقوني حاكيه ان هو عمل رهان، والرهان هو كسبه وجاب مواد مخدرة ومواد سامة من المستشفى، مع انه مش دكتور، وهو الدكاترة بس اللي مسموح لها ان هي تسحب المواد دي من ال ال بسم الله الرحمن الرحيم، الصيدلية بتاعت المستشفى، الصيدلية بتاعت المستشفى، بس الطلبة المتدربين او الدكاترة اللي معاهم المفتاح. وهو عمل رهان مع لينارد ده من المتدربين اللي بيقدر يفتح الصيدلية، بس هو عمل معاه رهان انه يحصل على الحاجات دي. طبعا في الفصل اللي قبل كده لو رجعتوا له هتعرفوا الرهان كله، فانا مش هحكيه، بس انا عايزه اقول ان هي رجعت تاني تتهمه، لان هي جين دي سبق اتهمته بعد الرهان ده، لان الرهان ده حصل قدامها، هي ممرضة في المستشفى. طيب ايه اللي حصل بعد كده؟ ميجل وباتريشيا قعدوا مع بعض يحكوا ويعاتبوا بعض على الماضي بعد ما خلصت تحقيقات بوارو، وشال التهمة من على ميجل وقال كلكم متهمين مش هو لوحده، يعني كلكم في الشك موجود في كل اللي موجودين. بعد ما هو ضيق الخناق على المستشفى بس، لا هو ابتدى يشك في كل الناس. بحكي القصة اللي بحكيها يا ديما انتي رحتي لي هناك، نورتيني في القناة التانية، اسعدتيني والله، اسعدتيني ان انتي دورتي علي. بحكي القصة. نورتيني، ان شاء الله تكوني سمعتي حاجات كويسة بس. طيب فميجل ابتدى انا طبعا ببدأ هنا وهناك بنفس القصة، لكن بقية المحتوى مختلف. على راسي يا ديما، طمنيني عليكي، انتي عاملة ايه دلوقتي؟ ان شاء الله احسن، كنتي قايله لي ان انتي رجلك فيها حاجة، ان شاء الله احسن يا رب. ونجم مرحبا. مش عارفة الاسم الغريب ده، يهتني. على راسي يا ديما، ان شاء الله دايما اتمنى لك السعادة والخير، وشكرا على سؤالك دايما، وشكرا على تشجيعك. اعتقد انك من سوريا، تحياتي لاهل سوريا. على راسي. المهم فاحنا دلوقتي ميجل قاعد مع باتريشيا لان هم شكلهم بيحبوا بعض من اول قصة، هم شكلهم بيحبوا بعض، ان هي سبق ان هي دفعت عنه كتير قبل كده من اول القصة للاخر، رغم ان
بعض الطلبة بيقولوا عليه مجرم وإنه تصرفاته غريبة، وهو فعلا يعني انتوا لو تابعتوا القصة من الأول هو تصرفاته غريبة فعلا يعني. على راسي يا دي. فمن هنا ابتدى يعاتب باتريشيا ويقول لها ان يعني هي اتصرفت بتصرف غلط، ان هي خدت المخدر اللي هو قال لها على مكانه وفضت العبوة بتاعته وحطت مكانها بيكربونات صوديوم. هي اعتقدت ان هي كده بتحميه، ان هي لما تغير اللي هو وقت الرهان، يعني وقت ما هو خد الحاجات دي، هو لما حكى لها هي غيرت المورفين، مادة المورفين ببيكربونات صوديا عشان تحميه من البوليس. فهي لما عملت كده حطت البروفين ده المورفين قصدي، المورفين ده في الدرج بتاعها ونسيت فاتسرق. فهي بتتكلم مع ميجل دلوقتي بتقول له ان احنا ممكن نكون متراقبين وفي واحد من العصابة او من القتالين او من اللي هم يعني مش مشتبه فيهم بيتصيد اخطائنا ويبتدي يبني عليها عشان يبرأ نفسه. فالقاتل هو سرق من باتريشيا المورفين، فدلوقتي احنا مش عارفين المادة السامة الحقيقية وصلت لإيد مين. هي دلوقتي كانت مع ميجل ووصلت لباتريشيا، وباتريشيا مش عارفة اتسرقت منها راحت فين. على راسي والله، على راسي سوريا وأهلها. فده الفصل السادس عشر في القصة. عايزين نلعب؟ أنا استنيتك المرة اللي فاتت يا ديما، لعبنا أصلا بس ما كانش عندهم يعني حب قوي للعب، فابتدينا نتكلم على، في حد سألني ازاي يشتري فولورز. انتي حضرتي شوية من الشورت اللي هي دي، بتسألني ازاي او بتسألني هي بنت ازاي ممكن نشتري فولورز، فانتي حضرتي في الشورتس ده. فما كانش عندهم حب ان هم يلعبوا يعني. على راسي. انا بتبسط قوي لما بلاقي بنات في البث بتاعي، بجد بجد يعني. لان بحس انه ما عندهمش حقد، بريئين. بالعكس هم يعني قد كده هم بيحبوا نفسهم، يعني هم بيحبوا نفسهم، فمش شايفين حد احسن منهم او كده، فقاعدين بقى يتنمروا عليه او يتضايقوا يعني او كده. بعض الناس لما بتشوف على القنوات او على كده، فتبتدي البنات تشتم بعضها او تقول او تتهم بعضها بحاجات ما يصحش يعني. فلما بلاقي بنات متفاعلين معايا وكويسين، بقول دول متربيين صح وبيحبوا نفسهم، يعني بيحبوا نفسهم لدرجة ان هم مش يعني عادي ما عندهمش ضغينة لحد، مش داخلين بس يشتموا اي بنت كده، او ان هم يحبطوها، او ان هم يشبهوها بحد تاني فيقللوا منها. انا مش بحب اسلوب ده. انا بحب اوكي انت انا مش عاجباكي، تمام خلاص سيبيني وروحي، ولكن لا تكسري خاطري ولا تشبهيني ولا تتجني عليا ولا تقولي كلام مش موجود، ما تعرفينيش اصلا. فلما بلاقي بنات متفاعلة واحنا بنلعب مع بعض وكده، بالعكس انا بتبسط جدا.
بتبسط ليهم اكتر من ليا. ليه؟ لان هم متصالحين مع نفسهم، لسه بريئين. ما حطيتش سبايدر، استنى اسلم عليكم بسبايدر. مرحبا ديما، كيفك؟ الف سلام عليكي. ايه نلعب ولا اقفل؟ اصلا انا كنت تعبانه امبارح والله يا بنتي. شكرا استاذ محمد. عادة أنا ما بردش على التعليقات اللي مش حلوة، يعني أنا بشيلك من القناة وأنا ساكتة. أوكي. والله الحمد لله يا ديما، الحمد لله أحسن. كان في زلزال عندنا النهاردة، انت عارفة؟ 5 وحاجة، 5:30 حاجة. كان زلزال قوي يعني. بس انت عارفة لما انا جه الزلزال انا افتكرت ان انا دايخة. انا قلت يمكن البنادول ودواء المعدة اثر عليا فايديا بتلف. لما ابن اخويا قال لي قلت خلاص يبقى زلزال. افتكرت مش زلزال ولا حاجة. اه اه استاذ، ده بيقولك في شرم الشيخ. قريب شرم الشيخ. انا افتكرت ان انا دايخة بعد ما عدى بعدين قعدت ابص في النجفة، ابص في النجفة اقول يمكن المروحة بتهزها، يمكن الهوا. بعدين ابص في الاباجورة عشان أنا مشغلة اباجورة على طول. ابص في الاباجورة ثابتة كويسة يعني ما بتتحركش. فبعدين قلت انا باين عليا دخت ولا ايه، باين عليا الدواء مأثر عليا يعني. وبعدين بقى ابن اخويا بعت لي مسج قال لي حسيتي بالزلزال؟ زلزال. يعني انا وقتها ما عرفتش انه زلزال، انا قلت انا عيانه. بس انا بقالي 3 ايام عيانه، فانا قلت انا عيانه لسه. امبارح ما كانش عندي صوت اصلا. يلا هخليكوا طالما مش هتلعبوا، ويومين كده ولا حاجة نرجع مرة تانية علشان ما اجهدش نفسي طالما ما فيش حد عايز يلعب. والله يا استاذ محمد، انا احسن يعني. انا بقالي يومين، من يومين يعني انا احسن النهارده لك كتير الحمد لله. بس عشان ما طالما ما حدش هيلعب يعني انا طالعه خلصت خلاص موضوع القصه، يعني انا ببدأ قصه وبعد كده بنلعب مسابقات، او لو حد سألني حاجه او حاجه بنتفاعل مع بعض. فما حدش بيسأل ومحدش عايز يلعب فخلاص تمام. لكن لو حد عايز يلعب ونعمل مسابقة أنا قاعدة. أنا طبعا القناة دي مش بتربح،
ولكني عايزة يبقى في كونكشن بيني وبين الناس يعني. عايزة الناس اللي هتشترك في القناة هنا يبقى في ألفة بينا، مش بس بحط فيديو، يعني مش مجرد بحط فيديو واطلع، لا أنا بتفاعل معاهم، بتكلم معاهم، أنا موجودة، أنا إنسان. بس خلاص بقى طالما كده مش شايفة حاجة، فأشوفكوا على خير.